الاساس او البيس بتاعنا في بناء اي جمله. ليه يا مستر البيس بتاعنا؟ لان انت لو عايز تقول مثلا ان دي بوردز او ده شورت صوره او ده ولد او ده بنسل، هتقولها ازاي؟ يبقى لازم تبدا بالضمير. خد بالك ان الضمير بيحل محل الاسم، يعني انت مش لازم دايما تقول ايه انا اسمي عمر، فلو عايز اقول انا عمر هقولها ازاي؟ هقول اي. يبقى انت كده لازم تستخدم الضمير اللي اسمه اي انا. شوف البنت دي بتشاور على نفسها وبتقول اي انا. طيب الولد ده ممكن نقول عليه ايه؟ ممكن نقول عليه هي. يعني تخيل لو بابا واقف اهو، فانا بابا ده مثلا اسمه احمد، فانا مش هينفع اقول بابا احمد ازاي؟ هقول هي. اول جمله ممكن اقول احمد، احمد يكون والدي. حلو، يبقى احمد از ماي داد. طب تاني جمله هنقول ايه؟ احمد بيشتغل مهندس، احمد بيخرج الساعه 7 الصبح. احمد اكيد مش هنقول كده. ما هنقول ايه؟ هنقول he wakes up at 7 he goes to work by car he comes back home at 3 o'clock وهكذا. يبقى انا محتاج اعرف ان احمد بتساوي هي، علشان كده الولد ده اقول عليه هي. البنت دي بالمناسبه اللي ممكن اقول على البنت وعلى ماما وعلى تيتا وعلى اي حد مؤنث شي. يبقى كده. والثالثه هو ان انا بستخدم حاجه اسمها وي يعني ايه؟ وي يعني احنا. خد بالك ان اي حد دخل معاه الضمير وانا بالعربي او اي بالانجلش، تخيل انك تقول ايه؟ احمد وانا، بابا وانا، المستر وانا. يبقى لما اقول ذا تيشر اند اي كاني بقول وي احنا. والرابعه يا مستر هو انا اقول انت. تخيل تخيل ان اقول انت يا فلان. انت دي معناها ايه؟ معناها يو. طب يو بتتقال على ايه؟ بتتقال على الولد وبتتقال على البنت وبتتقال على اي حد طالما انا بشاور على حد بقول له انت يو. طب خد بالك لو انا هشاور على المستر واقول ايه؟ يو ار تيتشر. هشاور على ماما اقول لها ايه؟ يو ار كايند، انت شخص طيب جدا. طب هشاور على المس بتاعتي في المدرسه اقول لها يو ار نايس، انت شخص لطيف او جميل. وممكن اشاور على اكتر من حد. يعني يو ممكن تتكلم بيها مع حد يقول لي يو انت او انتي او انتم. نمبر 5 عندي بيقول ات. ليه ات؟ ات معناها هذا وهذه. خد بالك انا هشاور على السما واقول ات، والنجمه واقول ات، والصندوق الهدايا بتاعي واقول ات، والقلم بتاعي واقول ات، وشعري واقول ات. كل الكلام ده بنقول ان انت بتتكلم عن اي حاجه مش عاقل، مش انسان. ممكن تبقى حيوان، ممكن تبقى جماد، ممكن تبقى شيء، بس المهم ان هي مش انسان. وتاني حاجه انها لازم تكون مفرد. خد بالك القطه دي قطه واحده اقول عليها ات از ا كات. ده اسمه الكونتكشوال ليرنينج او اللي انا بعلمه من خلال النص. باخد الضمير ده احطه في نص بسيط جدا. ات از عايز اشاور على الاثنين اللي ماشيين هناك ده اقول ايه؟ they are my friends. تاني they are. ممكن اشاور على اكتر من اثنين 3 4 5 مليون حتى. they are books. طب يا مستر خد بالك من حاجه، هو انت حضرتك قلت لي ان they بتيجي للعاقل ولا غير العاقل؟ الاثنين. اي حاجه اكتر من اثنين، يعني النجمتين اللي في السماء هقول عليهم ذاي. طب صوابع العشره بردك ذاي. هعيد معاك تاني بسرعه. بتكلم بيها عن نفسي، بشاور بيها عن نفسي بقول ولو بشاور على الولد ده هقول هي، ولو بشاور على البنت هقول شي. بس لو بتكلم عني انا وانت، عني انا والمستر، عني انا والقطه بتاعتي، هقول وي. طب خد بالك لو عايز اقول لك انت هقول يو، انتي هقول يو، انتم كلكم هقول بردك يو. اللي بعده ات. يعني ات يعني هذا او هذه. بتكلم بيها عن حاجه مفرد، حاجه واحده وغير عاقل.